الدور ديال المغرب في ما تنظمه الجزائر هو المحدد اما للنجاح ولا الفشل. جوج حوايج، الا حضر المغرب كينجح داك الشيء شويه واخا هما كيرونوها، الا ما حضرش المغرب كيفشل داك الشيء. اذا هنا جا هذا التوقيت هذا الطلب في الوقت ديالو، بغيتونا نشاركوا تفتحوا الاجواء، الطائرة تمشي من المغرب وتنزل في الجزائر. هذه امور ديال السيادة، امور ديال السيادة ما فيهاش نقاش اكثر من هذا. المسالة راه فيها الفيفا، فيها الكاف، فيها العالم كتاب. قرينا واحد القراية، كنحاولوا نوظفوا هذه القراية في الدفاع على البلاد، هذا هو الدور ديالي. ندعوكم لمتابعة الأستاذ الدكتور عبد الرحيم المنار السليمي عبر صفحاته الرسمية على مواقع التواصل الاجتماعي لمتابعة كل جديدة.